عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. وهذه الحلقة رقم 1032، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، وندخل في المبدأ الرابع اللي هو العدل والقسط. احنا طبعا تعرضنا للعدل في إطار التداخل بين الحرية وبين العدل. موضوع العدل موضوع مهم جدا، عشان خاطر كده احنا هنبدأ له بمقدمات. يعني حكاية العدل اللي هو الحكم بين الناس مثلا، وحكاية الحكم ديت في طبعا احنا قلنا ان الاسلام مش فيه حاكم، وان اولي الامر اللي هم الناس اللي هم بيحكموا بين الناس بالعدل. في حكاية يعني اولي الامر اللي هم بيحكموا بين الناس ده التقاضي، واذا هنا بقى تداخل القضاء مع الحكم، وده امر معروف وبيجمع، يعني يقوم بالجمع بين او التداخل بين العدل وبين الحريه. يعني لما يكون في واحد حاكم مستبد، هو اولا ظلم الناس كلها باعتبار ان هو اللي لوحده بقى اللي عالى على الناس وحط رجليه فوق رقبه الناس، وبالتالي بقى اي واحد يعترض عليه هو بيحطه في السجن او بيقتله الى اخره. يعني اذا بقى في موضوع التقاضي لما يكون واحد خصم له، فهو الخصم هو الحكم، فبيحكم عليه بالسجن بالتعذيب الى اخره، بالقتل الى اخره. فده فيما يخص التقاضي. بعد كده لما حتى يكون بيعين قضاء يحكم بين الناس في الامور العاديه، قضاء احوال شخصيه، قضاء احوال ماليه بين حسين وعباس، وبين عباس ومراته الى اخره. فالقاضي اللي بيحكم ده بيكون ضمن السيستم الفاسد اللي موجود، يعني بيكون مرتشي، بيكون كذا. وطبعا ده موجود كتير جدا، احنا قلنا كتير ان بتلاقي لما مثلا القضاء بتلاقي اسر تتخصص في القضاء، واسر تتخصص في العمل في السفارات المصريه في الخارج، واسر تتخصص في البوليس، والاسر تتخصص في الحربيه. الناس بيوزعوا عليهم باعتبار ان هم بيوزعوا عليهم المناصب. فبالتالي هو هيحكم بالعدل ليه القاضي ده؟ يعني لا، هو يحكم بقى باللي يوصل له فلوس. المحامي، الناس كانت بتلجأ للمحامي عشان خاطر يعني يدافع عنها، فالمحامي بيروح هو للقاضي ويدفع له الفلوس، واللي هو صاحب الفلوس هو اللي بينفع. فإذا القضية بالأساس هي قضية حكم. واحنا هنا بقى نتعرض لموضوع ماهية الحكم. ايه هو الحكم؟ الحكم هو القوة، واحنا عندنا اما ان تكون القوة في الشعب، ساعتها بقى الحكومة هي التي تخاف من الشعب، والحكومة هي اللي بتخدم الشعب، والحكومة هي اللي بتاخد مرتباتها من الشعب. وهنا في امريكا يقول لك يعني تاكس بلاير، يعني الناس اللي هم بيدفعوا الضرائب، دول بقى اللي هم المرتب بتاع ترامب، والمرتب بتاع نائبه، والمرتب بتاع القضاة، والمرتب بتاع الاف بي اي، ده كله جاي من الضرائب اللي بياخدها الناس اللي بتصرف على الحكومة. فمن اجل هذا الحكومة بتخاف من الناس. لما يكون بقى حاكم مستبد، هو بيملك الثروة وبيملك السلطة والناس بتخاف منه. الموضوع مش يعني مش يعني متداخل مع بعض. بمعنى ايه؟ احنا عندنا اما نكون مستبد يملك الثروة والسلطة، يبقى هو معاه القوة ويحتكرها، او يكون الشعب هو الذي يملك السلطة والثروة وهو كذا كذا، يبقى اذا ده بقى نظام ديمقراطي. ولما يكون بقى نظام ديمقراطي مباشر، يبقى الثروة في وسط الشعب. في بقى لما يكون حاجة في النص، يعني يكون في الشعب نوع من الوعي، وناس بتتململ، والناس على استعداد ان هي تعمل ثورة، والناس اللي هي كذا، الناس اللي زي مثلا موجود في احد المراحل في تاريخ مصر. فهنا بقى بيلجأ المستبد الى ايه؟ انه يعمل ديكور ديمقراطي. ديكور ديمقراطي يقول لك نعمل مجلس شعب، هات يا جدع اعمل مجلس شعب، جايب لنا شويه ناس من هنا وناس من هنا وبتاع الى اخره.
هنا الحالة الرمادية دي بتظهر فيها بقى احتكاكات القوة. لما يكون الشعب قوي شوية بيكون نفوذ النواب بتوع الشعب عالي شوية. لما يكون بقى الشعب شبه ميت، يبقى الناس الأحرار الموجودين في مجلس الشعب بيتحطوا في السجن. لكن أهم شيء إن هو الديكور الديمقراطي اللي بيتعامل ده هو بيكون عبارة عن مسرح للتصادم وللتنازع بين المستبد وبين الشعب، أو بين القوى الحية أو الناشطين في الشعب. في كل الأحوال بقى في حاجة مهمة جدا، اللي هي كيف يكون الشعب صاحب القوة. يعني إزاي يكون الشعب صاحب القوة؟ هذا لا يأتي إلا بالوعي. الوعي هو الذي يجعل الشعب يملك القوة، وهو الذي يجعل الشعب يقيم القسط. يعني ده معنى ليقوم الناس بالقسط. عشان خاطر يقوم الناس بالقسط لابد الناس كلهم يكون عندهم وعي، وده اللي احنا بنعمله. يعني من أول ما بديت هذا الطريق من 1975 وهو عملية توعية على كل مستوى التوعية. لما كنت في داخل جامعة الأزهر، وبعد ما سبت جامعة الأزهر، وبعد لما جيت أمريكا، هو نفس التوعية. والتوعية ديت بتبدأ بأن احنا نقف ضد الكهنوت، لأن الكهنوت هو اللي بينيم الناس، والكهنوت هو الواسطة، أو هو يعني المستبد بيركب الكهنوت، والكهنوت بيركب الشعب. فأنت لما تيجي تقضي على الكهنوت بيقع المستبد من فوق الحمار اللي راكبه اللي هو الكهنوت، بيقع على الأرض. إذا كنت أنت بتخاف من الكهنوت هتخاف من المستبد. فإحنا الوعي بأن احنا الأول تؤمن أنه لا إله إلا الله، وكل بقى الآلهة الوهمية اللي موجودة في دماغك بتنفضها، وبتؤمن بقى بما جاء في القرآن الكريم وبالحتميات إلى آخره. وده موضوع سنتعرض له في النهاية. لكن في نهاية الأمر أنه ليقوم الناس بالقسط لابد من وعي، وبهذا الوعي يصبح الشعب هو الأقوى والمحتكر للسلطة والثروة، وبالتالي بقى هيكون الحكم بين الناس قائما بالعدل على مستوى الحكم بين الناس وعلى مستوى السياسي أيضا. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.